مايك هو مرفوع من المتكلم آية الله العظمى ابو درع كبير النجف صقار وفوق التزوير. هذا مايك الاعتزال والدبلات العيوره. كل بداية لها نهاية. طبعا صار له 5 سنوات اشد ربط وفتحه للنجف وكبير النجف وكبير العراق، بطولات ماخذ اكثر من عمركم. قبل لا تطبون ليش انا ماخذ خاوة على محافظاتكم يا بعد قلب. هذا مايك الاعتزال، لا حد يجيني ويقول ابو درع تعال شد وتعال اربط. زين يا بعد قلب، ناس معتزين شد ما احترمه اولا، ولا خفت من بشر ولا من شادود. زين يا بعد قلبي، اقابل الموت والله الله وكيلكم بالواقع وبالمواقع. هاي اولا. ثاني شيء، اللي يجي يقول تعال شد ابو دري، انت مو مستواي، انت مو مستواي، يعني انت شادود، انت قبل ما تشد تشد بال 22 وبال 21 انت ماكو. ليش مرة طلعتوا احداث كتاكيت طيازه ما طيزتكم والله ما طيزه. فهذا مايك الاعتزال آية الله العظمى اسطورة النجف ابو درع كبير العراق. زين يا بعد قلبي، لا حد يجيني ويسرسر علي ويقمز علي ويقول ابو درع تعال شد وذبح حكامك. رجال معتزلين، رجال معتزل، انا ما احترم الشد. يلا ديك تشاو الاسطورة ابو درع كبير النجف مروا من هنا. ويا.